السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بسطيله ديال الحوت باسهل طريقه ممكن تحضريها بها وفي اسرع وقت كتوجد بدون تعقيدات. اي مبتدئه تقدر تخدمها واي سيده ممكن تخدمها في بيتها بطيات زينيه اللي هي سهله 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 بزاف وكتوجد كما قلت لكم في اسرع وقت. الا بغيتي تعرفي الطريقه تبعي الفيديو للاخر. وقبل ما ندوز الوصفه، الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه كندعوكم تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تشجعوني بلا جيم باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس ويكون الفائده. وندوزو للمكونات. كما كتشوفوا غادي نبدا بالحوت. هنايا عندي واحد 500 غرام ديال الكالامار مخلط ما بين الكالامار والسيبيا اللي سديت عليهم في الكوكوط. واحد العشرة ديال الدقائق بعد ما تصفر وبعد ما بردوا قطعتهم بهذا الشكل هذا. يمكن لك تكتفي بواحد منهم، اما الكالامار اما السيبيا، اما ديريهم بجوج كيف ما درت انا. عندي 500 غرام ديال الكروفيت اللي قشرته والقشور ديالهم حطيتهم في واحد الكاسرونه، عمرت عليهم الماء درتها باش تغلي. هما اللي غادي نرطب فيهم الشعريه الصينيه. وعندي هنايا الحوت كيبقى حسب المتوفر عندك وحسب اختيار ديالك. يمكن لك ديري الميرنه، يمكن لك تنوعي. انا هنايا خديت كوربينه اولا القرب اللي بطبيعه الحال حيدت ليه الشوك. وعندي هنايا نوع اخر ديال الحوت، هذا حتى هو هبره، يمكن سميتو الشوكولات او الشوكولا. المهم كتنوعيه على حسب المتوفر عندك. وبالنسبه للشعريه هنايا عندي كيف ما كتشوفوا الشعريه الصينيه، وعندي هنايا شامبينيون نوار اللي كبيتو اللي حطيته في واحد الزلافه، كبيت عليه الماء بارد وخليته حتى رطب. عندي هنايا الزيتون مقطع، وعندي هنايا علبه ديال الشامبينيون العادي اللي قطعته حتى هويا رقيق. اول حاجه قبل ما ندوزو للشرموله خديت واحد الاناء باش غادي نرطب الشعريه الصينيه. هي الاولى بالنسبه لي انايا احتاجيت واحد 6 ديال القطع. انا هنايا درت 4 ومازال غادي نزيد جوج. غادي نكب عليهم الماء ديال الكروفات اللي غليت فيه القشور. كيف ما كتشوفوا غير القشور، يعني بطبيعه الحال ما كنضيعوهمش حيت هما اللي فيهم النكهه مركزه، وهما اللي الماء ديالهم كنرطب فيه الشعريه الصينيه. وهو هاد القضيه هذه راها معروفه. غادي نخليهم هكذا، غادي نغطي عليهم ونخليهم حتى يرطابوا تقريبا واحد الخمسة ديال الدقائق. كما قلت لكم انا غادي نزيد جوج حبات. بالنسبه للشرموله هنايا عندي لاصوص الصوجا، هنايا عندي العاقده والكميه ديالها نتوما غتشوفوها معايا في الفيديو. عندي واحد الكميه ديال الزلافه صغيره ديال القزبر ومعدنوس اللي يكونوا مقطعين مزيان. عندي 2 معالق كبار ديال العطريه ديال الحوت يكونوا عامرين مزيان. كاس لاروب ديال زيت الزيتون، يمكن لك تخلطي ما بين بلديه وروميه. عندي عصير حامضه طريه. عندي هنايا 2 حبات ديال الفلفله حمرين اللي مشويين ومقشرين. وعندي 4 حامضه مصيره. وبطبيعه الحال واحد المعلقه كبيره ديال الهريسه. ونبداو بالشرموله. هنايا كما كتشوفوا خديت الفلفله اللي طحنتها مع عصير ديال الحامضه ومع 4 حامضه مصيره. بعد ما طحن ليا مزيان وتاكدت انه تنيل، كنحطو في واحد الاناء اللي غادي نجمع فيه الشرموله كامله اللي غادي نشرمل بها البسطيله. يعني ما نبقاوش كل مره كنخلطوها. كما كتشوفوا زدت عليها 2 معالق كبار عامرين ديال العطريه ديال الحوت ومعلقه كبيره ديال الهريسه. وغادي نزيد عليهم معلقه كبيره عامره مزيان ديال صلصه الصوجا. هنايا عندي اللي عاقده، داكشي علاش درت غير معلقه. الا عندك اللي خفيفه يمكن لك ديري 2 حتى ل 3 ديال المعالق. كنزيد عليهم القزبر ومعدنوس اللي مطحونين، والكاس لاروب ديال زيت الزيتون، وبطبيعه الحال شويه ديال الملح. كنخلط العناصر كلها كيف ما كتشوفوا حتى كنحصل واحد الشرموله اللي غادي نستعملها في كل شيء. يعني هذه هي الشرموله اللي غادي نشرمل بها كل شيء، العناصر ديال البسطيله كلها، لا الحوت ولا الكالامار ولا الكروفيت وحتى الشعريه غادي ندير ليها كل شيء من هاد الشرموله هذه. وهذا هو اللي كيخلي هاد البسطيله هذه كتجي ساهله وما كتاخذش لينا الوقت بزاف في التحضير ديالها وما فيهاش شي تعقيدات. اول حاجه غادي ندير، خديت الحوت اللي عندي غادي ندهنو مزيان بالشرموله من الفوق ومن التحت، وغادي ندخلو الفران اللي يكون على عافيه مجهده باش ما يطولش لينا الحوت بزاف وينشف ويطلق لينا كاع داك الماء اللي فيه. وغادي نخرجو حتى يبرد وندوزو باش نشرملو باقي ديال الحوت. خديت واحد الاناء درت فيه الكلامار وغادي نزيد عليه واحد 2 معالق حتى 2 معالق ونص ديال الشرموله. وغادي نحركو مزيان حتى كيتلبس ليا
كله، وغادي نردو لنفس الاناء اللي كان فيه باش ما نكثروش علينا بزاف ديال الروينه وما نضيعوش بزاف ديال الوقت. نفس الشيء غادي نديروا الكروفيت حتى هو، غادي نزيد عليه 2 معالق ديال الشرموله، غادي نحركو ونخليهم على جنب. وندوزو للشعريه. خديت واحد المقيله اللي حطيت فيها ثلث كاس ديال زيت الزيتون وزدت عليه لي شامبينيون بجوج، الابيض والاسود. بالنسبه للشامبينيون الاسود غادي تلقايه عند الناس اللي كيبيعوا العطريه اولا العطاره الكبار، وكيبيعوا حتى الناس اللي كيبيعوا مواد الحلويات. غنزيد عليهم الزيتون والما بقى ليا من الشرموله. كيف ما كتشوفوا راه كتبقى واحد الكميه اللي هي معقوله. غنزيد عليهم معلقه كبيره ديال صلصه الصوجا، وزدت عليهم نص معلقه ديال الهريسه، يمكن لك تزيدي حتى المعلقه صغيره، يعني كيبقى حسب الذوق. وغادي نديرهم يتشحروا تقريبا واحد 5 ديال الدقائق، ونزيد عليهم نص كاس بعد ما تشحروا يغليو، نطفي عليهم. الشعريه ديالي هي هذه، بعد ما صفيتها غناخذ واحد المقص اولا سكين وتبداي تقصي فيها هكذا بهذه الطريقه هذه باش ما يبقاوش لينا الشعيرات ديالها طوالين بزاف، وباش تجي عمليه لا في الخدمه ولا في الاكل ديالها. كنحاول معاها كلها بنفس الطريقه، يعني كنهز اللي كاين لتحت ونقطعها. المهم راه كلشي كيعرف هاد الطريقه هذه. وندوزو باش نخلطوها. كناخذ واحد الاناء اللي هو كبير باش نرتاح فيه في الخدمه، حطيت فيه الشعريه، وهذه هي الشرموله ديالها بعد ما تشحرات. كيف ما كتشوفوا فيها واحد الصلصه اللي هي عاقده نوعا ما، وكنضيفها عليها هكذا وكنخلط جميع العناصر. وهنا غادي نبدا في الاضافات اللي غادي نزيد عليها اللي هما عاديين، يعني ماشي شي اضافات اللي ما كاينينش. طبيعه الحال من بعد ما نخلطوها ضروري نذوقوا الا خصنا الملح او لا خصنا الحروره او الحامض. المهم هنايا زدت عليها واحد الكميه ديال الحامض، ديال عصير الحامض، كتبقى حسب الذوق، ولكن الحامض ضروري ومؤكد في البسطيله ديال الحوت. كنزيد عليهم القزبر ومعدنوس اللي كيكونوا طريين، ضروري هاد الاضافه هذه. وتشوفي الحار الا جاك ناقص طبيعه الحال كتزيدي واحد شويه. وبعد ما وجدت الحشوه كامله ديال البسطيله غادي ندوزو للمونتاج. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي واحد الكيلو الا ربع ديال الورقه ديال البسطيله. هنايا اختاريت الورقه ديال البخار اللي كتكون حجم كبير. بالنسبه لهاد الورقه هذه صراحه راها زوينه بزاف، لا في الخدمه ديالها ولا في الماكله ديالها حيت رقيقه. وعندي هنايا واحد شويه ديال الزيت اللي حطيت فيه واحد المعلقه ديال الهريسه وخليتها حتى طلقات فيه. وغادي ناخذ الصينيه اللي غادي ندخلها للفران، اللي غادي ندهنها بشويه ديال الزيت، وغادي نبدا نفرشها بالورقه. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه ديال الطي اللي غادي ندير، واللي هي معروفه يعني كيديروها الناس اللي ممولين الحفلات والناس اللي كيديروا لي كوموند. غادي ناخذ الورقات وغادي نبدا نفرشهم هكذا، يعني كندير القطعه الصغيره من الداخل والكبير كنخليه على برا، يعني كندير شويه من الورقه لداخل بهذا الشكل هذا، واللي ما بقى الكبير كنخليه على برا الصينيه بنفس الطريقه. هنايا تقريبا هاد الصينيه هذه هزات ليا 5 ديال الورقات. غادي نخلي لكم القياس ديالها في صندوق الوصف. غادي ندهنها بشويه ديال الزيت، بطبيعه الحال كنهزو منه حتى الهريسه باش كتجينا الورقه بنينه، وبطبيعه الحال كتعطينا حتى اللون الورقه. غادي ندوز ندير الطبقه الثانيه ديال الورقه، وغادي ندير العكس، يعني القطعه الكبيره من الورقه غنديرها لداخل، واللي بقى شويه غنخليه على برا. يعني العكس اللي درنا في الطبقه الاولى غادي نديروه في الطبقه الثانيه. كيف ما كتشوفوا يعني الكميه الكبيره كنديرها للداخل، واللي ما باقي شويه كنديرو على برا. وبطبيعه الحال مره كندهن بشويه ديال الهريسه. غادي ندوز دابا باش نعمرها. خديت الشعريه هي الاولى، غادي ندير الطبقه الاولى ديال الشعريه. غادي ناخذ كميه مهمه يعني الكثير غادي نديرو لتحت. كنحاولوا نهزو من كل شيء، يعني لي شامبينيون، شعريه، من الزيتون، من كل شيء. غادي ندير من وراها الحوت اللي كما قلت لكم بعد ما برد قطعته هكذا، يعني نحاولوا نحافظوا عليه يكون قطع كبيره بهذا الشكل هذا.
غادي نقادو هكذا في القلب ديال البسطيله. وغادي نجيب الكروفيت هنايا كيف ما كتشوفوا ما طيبتوش، حيت هو يعني دغيا كيطيب وما كيطلقش الماء. وعاد زيد النكهه ديالو ما نضيعوهاش في التشحار، نخليوها حتى تطلق لينا في وسط البسطيله. غادي نجيب الكالامار والسيبي حتى هما غادي بنفس الشكل. صراحه هاد الطريقه هذه عمليه وكتخلي الحوت مفرق لينا بطريقه متساويه في قلب البسطيله. غادي نجيب الطبقه الثانيه من الشعريه، الطبقه هذه ما تكونش غليظه بزاف. غادي نقادها بهذا الشكل هذا، وغادي نجيب واحد الورقه وغادي نحطها هكذا من الفوق. غادي نغطي بها الحشوه. بالنسبه للفرomاج محكوك او الجبن كيبقى اختياري، يمكن لك ديريه يمكن لك ما ديريش، يعني ماشي شي حاجه اللي هي ضروريه. وغادي نبدا نلمطها. غادي ناخذ الطبقه الاولى ديال الورقه اللي بقاو لينا القطع ديالها صغارين من برا، هما الاولين اللي غادي نجمعوا بهم الجناب كيف ما كتشوفوا. وكندهن بطبيعه الحال بشويه ديال الهريسه باش كتعطينا كما قلت لكم اللون، وحتى الطعم ديال الورقه كيجينا بنين. غادي ندوزو دابا بالطيه ديال التزيين اللي كتعطينا شكل ديال الورده من الفوق. كناخذوا الورقه اللي كيكونوا الجناب ديالها بجوجهم، يعني اخر وحده حطينا كنبداو بها هي الاولى، كنجمع ليها الجناب ديالها وكنشدها من الفوق بحال هكذا باش كيوليو عندنا لي بلي اولا الطيات هكذا من الفوق، وكنسرحها من الفوق البسطيله هكذا. يعني غنسرحوها هكذا من بعد عاد باش غادي نقادو ليها الوريضه من الفوق. كنعاود معكم نفس الطريقه بالنسبه للورقه الاخرى، كنطوي ليها الجناب باش كيجيونا مرتبين مزيان، ما كيبقاوش مشنتفين من الجناب. نفس الطريقه كنحطهم بحال هكذا، وغادي نكمل مع الوريقات كاملين بنفس الطريقه. كنحاول نقاد يعني وحده بوحده، وكنكمل بنفس الطريقه. كنجمع الجناب وكنجيب كنجيبها للوسط حتى كنحصل على هذا الشكل هذا، وكنبدا نكمل ليها التزيين ديالها. كناخذ كل راس ديال الوريقه حطيته الوسط، كنبدا نردو هكذا باللور باش كنكون واحد الوريضه الوسط اللي كتكون هكذا مبعثره اولا كما كيقولوا مشعكه، باش كتعطينا الشكل اللي كيكون زوين من الفوق. كنقادها وكناخذ شويه ديال الزيت وكندهنها من الفوق كما كتشوفوا. ما استعملتش الزبده نهائيا، غير الزيت راه كافي. كندهنها هكذا وكندخلها للفران على عافيه مهيله من التحت حتى كطيب لينا من الداخل ومن برا، وكنشعل عليها شويه من الفوق على نار مهيله حتى كطيب لينا الورقه وكتاخذ هذا اللون هذا اللي كيكون مذهب. وهذا هو الشكل النهائي ديال البسطيله اللي حضرت معكم اليوم. كيف ما شفتوا بطريقه سهله وسريعه دغيا كتوجد، يعني انا شخصيا دغيا وجدت ليا بمراحل اللي هي بسيطه ومكونات اللي هي عاديه. كما كتشوفوا زينتها هنايا بواحد الحبات ديال لينام اللي صوبتهم بنفس الحشوه مع حبات ديال الكروفيت اللي شرملتهم بشويه ديال الزيت مع الهريسه، وواحد الحبه ديال لونغوست. يعني هذا التزيين كيبقى اختياري، كتزينيه باللي عجبك. يمكن لك تحكي فوق منها غير الفرماج مع الطريفات ديال الحامض وحبه ديال الكروفيت. يعني تزيين كيبقى حسب الرغبه وحسب المتوفر. كما كتشوفوا ضروري من حبات اولا قطع ديال الحامض مع واحد القطع ديال الفرماج. نتمنى تجربوها وتعجبكم، وما تنساوش تدعموني بلي لايك وبالاشتراك في القناة باش الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس والقناة تزيد لقدام إن شاء الله. أي تساؤل خليه لي في التعاليق. شكرا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.